الحمد لله الذي خصنا بخير رسله وأنزل علينا أكرم كتبه وشرع لنا أكمل شرائعه. أحمده سبحانه وأشكره لا أحصى ثناء عليه. أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون الكرام، كرم الله بني آدم وفضلهم على كثير ممن خلق تفضيلا، واجتبى منهم من خصه به من النبوة والرسالة، واصطفى من أولئك أفضلهم نبينا محمد بن عبد الله، فكانت شمائله عطرة وسيرته حافلة. قال الله تعالى مبجنا لشأنه: ورفعنا لك ذكرك. رفع ذكره بما اختصه به من النبوة والرسالة والإسراء والمعراج، حتى صعد مكانا لم يبلغ أحد قبله ولا يبلغ أحد بعده. ورفع ذكره قبل أن يخلقه، فتواترت بذكره الكتب المقدمة، حتى قال المسيح عليه السلام: ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. وأخذ الله تعالى الميثاق على النبيين بالإقرار به قبل ولادته وبعثه: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه، قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري، قالوا وأقررنا، قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. ورفع ذكره ففرزه بعد ذكره تعالى في شهادة الحق التي هي ركن الإسلام الأول، ولا يؤمن عبد حتى يشهد له بالرسالة، وهذا على الذكر وأبقاه. ولو أن رجلا عبد الله تعالى 100 سنة وصدق بالجنة والنار وكل شيء ولم يشهد أن محمد رسول الله لم ينتفع بشيء، وكان كافرا ومن أهل النار. ورفعنا لك ذكرك. رفعناه في الملأ الأعلى، رفعناه في الأرض، ورفعناه في هذا الوجود جميعا. رفعناه فجعلنا السمك مقرونا كلما تحركت به الشفاه. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وليس بعد هذا رفع، وليس وراء هذا منزلة، وهو المقام الذي تفرد به صلى الله عليه وسلم دون سائر العالمين. وذكره صلى الله عليه وسلم مقرون في الآذان والصلاة المشاهد العام كخطبة الجمعة والعيدين وعرفة، ويحل الأمن ويزول الخوف. وذكره صلى الله عليه وسلم مقرون في الآذان والصلاة المشاهد العام كخطبة الجمعة والعيدين وعرفة. وفي القرآن مواضع كثيرة يذكر فيها صلى الله عليه وسلم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ورسوله، آمنوا بالله ورسوله، ومن يعص الله ورسوله مهاجرا إلى الله ورسوله، ومن يتولى الله ورسوله. وعشرة الآيات سبا يذكر فيها صلى الله عليه وسلم تاليا لذكر الله تعالى، فما رفعه من ذكر وما علاه من مقام. وخطب الأنبياء عليهم السلام في القرآن بأسمائهم: ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة، يا إبراهيم أعرض عن هذا، قالوا يا لوط إنا رسل ربك. ولكن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم لم يخاطب باسمه مجردا في القرآن ولا مرة ولا واحدة، وإنما خاطب بالنبوة والرسالة: يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. ورفع ذكره ففرزه، ورفع ذكره بما جبله عليه من الأخلاق الكريم، حتى ذكره بذلك القريب والبعيد والغني والفقير والمؤمن والكافر. وقال قائل لقومه: يا قوم يسلموا فإن محمدا صلى الله عليه وسلم يعطي عتان ما يخشى الفاقة. رواه أحمد. جعلنا الله تعالى من أنصار نبيه وأتباع حبيبه، وأرانا في شأنه ومبغضه ما يسوء ويسرنا، إنه سميع مجيب. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.